بونوار اكبر مهرب في شمال افريقيا والسريع. كبس بونوار، كبس، على بالي اليوم راك ضارب فيها جيريكا. كاين زوج صوالح لازم بونوار تفكر بهم في بامعان، soit تقول امير راهو صاحب تبون ولا صاحب بوعلام، بوعلام مستشار تاع تبون كما كانوا يقولوا جماعة la secte وجماعه الادلاجه من الهيه، soit تقول باللي عندها صحابه جنرالات، soit تقول حيه راهي مرونة، soit تقول المديرية العامة للامن الوطني، soit تقول على بالي بلي غادي تبحث. كاين زوج صوالح يا سي بونوار لازم تتمعن فيهم وتركز فيهم من جدك، اخلا دار بوك عيد نفهم فيك. ها ولا اليوم، ماشي اليوم، باش نعطيك التدقيق، على 3 تاع الصباح البارح، على 3 تاع الصباح جاوك الخيالة وجابوا معاهم ال matériel تاعهم وريبوا لك ديك الفيلا اللي هضرت عليها انا تاع كورالاز عن بكرة ابيها. ها الكارثة، كاين زوج امور لازم تتمعن فيهم، راهو message هذا، على بالي انت تبغي الدراما وتحب الدراما. كاين message اللي لازم ترفع فيه تقرير الى القائد الاعلى للقوات المسلحة. واش هو ال message الاول؟ ال message الاول شوش غيدير المازدا هنا؟ دقيقة، مازدا واش يدير ذم تلعب وانت داير لاعب مازدا مازدا. ال message الثاني واللي هو اهم، كيفاش رابت بعد 12 تاع الليل اللي هي دخلت فيها 30 جوان عيد الميلاد. عيد ميلاد المازدا. هذه لازم لك تخمم فيها بزاف، هذه لازم لك تخمم فيها وتحط عليها زوج سطور. هذاك هو عيد ميلاد المازدا. وزادوا هدموا لك الدار، ما خلاو لك فيها باللي فيها كلش هود. جاوك 3 تاع الصباح، انا قلت لهم روحوا على 3 تاع الصباح، ما تروحوش في النهار يبدا يخرج في الصوالح اللي تما ويخرج في الرخام ويخرج كلش هود. لازم كلش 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 ب les climatiseurs والو، ما تخليش حاجة. امر من القائد الاعلى للقوات المسلحة امير ديزاد قطعي. وصلت لك الجدرميه، الجدرميه هما اللي سيركلوا بلاصة تما، بوليسي ما فيهمش ثقة. وصلت لك الجدرميه تما باش يبوكلوا العلا، واحد ما يقرب، واحد ما يقرب. كنت تقول لهم باللي يخرط عليكم الدنيا فدروك، شو تقول؟ اهدر، لا لا اهدر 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 اهدر، قول حاجة، شارك، عبر على رايك. اهدر درك، اهدر حامي روح، حامي روح. اهدر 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 اهدر، لا اهدر اهدر، c'est bon. هو نعتذر على انقطاع الصوت والصورة تاع الراجل هذا. ودرت لك الموسيقى تاع وطني وطني غالي ثمني. قلت لك يا التشاش لعب معاهم كاع، لعب معاهم كاع، ما تلعبش مع امير ديزاد. خاطش علاه انا ما نجيبلكش فضيحة.